أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدأوا كالنهر المنسابي، فاجزيهم الجنة يا باني، فاجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب وحقق غايتنا، فبدونك ليس لنا واقي. السلام عليكم، أهلا بكم أحبائي. اليوم هناخد سورة الناس. هنبدأ في شرح أحكام التجويد لهذه السورة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل، قاف مضمومة ولام مرققة. قل أعوذ، همزة مرققة، العين مضمومة. أعوذ، الذال نطلع لساننا فيها لأنها من الحروف اللثوية، الذال والظاء والثاء. أعوذ بربي، هنخلي بالنا هنا الباء مشددة. إيه معنى الحرف مشدد؟ يعني يتكون من حرفين، ساكن ومتحرك. فاحنا بنقولها ازاي؟ بربي، برب، وبعدين نيجي الكلمة اللي بعدها برب، برب، عشان في غنة عند الناس، نخلي بالنا. غنة دي ايه؟ حرف غنة مشدد. عرفنا احنا الدرس اللي فات انه النون المشددة والميم المشددة دول اسمهم حرف غنة مشدد يغن بمقدار حركتين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، برضو ملك في حرف غنة مشدد عند النون في كلمة الناس، فهنقولها ازاي؟ ملك الناس. ولاحظوا اننا مش بننطق اللام لانها لام شمسية مش قمرية. ممنوش الناس، لا، يبقى نقول ايه؟ الناس. دي لام شمسية مش قمرية، مش لام قمرية. عشان نعرف نفرق بين اللام القمرية واللام الشمسية، اللام القمرية اللي تبعها مجموعة في كلمة ابغي حجك وخف عقيمة. هل في حرف النون؟ لا، يبقى دي لام شمسية. يبقى الناس، النون دي في الناس دي اسمها النون هنا لام شمسية. لكن لما بنيجي بقى في اللام القمرية، لما ابغي حجك وخف عقيمة، ناخد حرف القاف ونقول القمر، مش بننطق القمر اللام بتاعت القاف، يبقى نقول القمر، ممنوش القمر لا. يبقى اللام القمرية تنطق، اللام الشمسية لا تنطق. وبرضو وانا بشرح في وسط الشرح مثلا بقول ايه هي حروف اللثوية، يا ريت احبائي تكون قدامكم كراسة تكتبوا قدامكم كده الشرح اللي شرحته في الاول خالص في سورة الاخلاص. نعمل ايه؟ نجيب كراسة ونكتب قدامنا مثلا شرحت حروف اللثوية ايه هي، تكتبوا قدامها حروف اللثوية 3. يبقى يا ريت في قدامنا كراسة ونكتب كل حاجة بقولها، تكتبوها في الكراسة عشان ترجعوها تاني. مثلا التفخيم والترقيق والحروف اللثوية والقلقلة. فيا ريت يبقى قدامكم كراسة ومعاكم المصحف. تمام؟ يبقى ملك الناس، يبقى هنا ايه؟ في ايه؟ غنة. النون والميم دول برضو تكتبوهم، النون والميم حرف غنة مشدد مقدار حركتين. يبقى ملك الناس، إله الناس، إي بالإنجليش، مش إله لا، إله الناس،
من شر، في غنة إخفاء، غنة إخفاء. من شر يعني النون دي كأننا ما منطقهاش خالص، لساني كده جاي في النص كده ورايح عند حرف الشين. من شر، من، وغنة ايه مرققة مش مفخمة. ليه غنة مرققة؟ لأن الشين دي من الحروف المرققة، فنقول من شر الوسواس الخناس، خا مفخمة. من شر الوسواس الخناس، والنون حرف غنة مشدد. من شر الوسواس الخناس الذي، الذال هنا من الحروف اللثوية، يوسوس في صدور، رن منطقش اللام، لام شمسية، ونغن في النون اللي هي في الناس، صدور الناس من الجنة. هنا بقى اللام قمرية، تعالوا نشوف ليه. احنا عرفنا حروف القمرية، ابغي حجك وخف عقيمة، حجك في جيم، فهنلاقي الجيم دي هنا بعد اللام في ايه؟ الجيم دي لما جت يبقى نقول اللام دي لازم ننطقها، اللام تنطق لأنها لام قمرية. من الجنة، ما نقولش منج غلط، من الجنة في حرف غنة مشدد عند النون، من الجنة والناس حرف غنة اللي هي النون، من الجنة والناس حرف غنة مشدد عند النون برضو في الناس. وكده بكون انتهينا من شرح أحكام التجويد في سورة الناس. هنقرأها تاني، يلا قولوا ورايا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، من الجنة والناس. أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر ضيوف قد جاءوا. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، فاجزيهم الجنة يا باني، فاجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب